قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قبل ما نبدأ صلي على النبي، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة حلوين. الجزء بيبدأ مع ساون اللي بيكون نايم مع هيجو، وهي بتفوق وبتفضل عايزة تكون في حضنه على طول ومش تروح العمل مع ان اليوم عندهم اجازة اصلا. فبتقول انها حلمت حلم جميل ما كانتش عايزة تفوق منه، وكانت بتعمل كل حاجة مع ساون وانهم عايشين مع بعض بسعادة وبيقضوا ايامهم زي كل الناس في هدوء. بس مش عارفة ده ليه مش بيحصل معاهم حاليا، علشان هي بتتمنى انهم يهتموا ببعض ويكونوا سوا على طول. والحاف ان بايك بيكون خطفها ومش بيعبر ساون لما بيرن عليه، وده بعد ما عرف انه كان واحد من التوأم اللي بيكرهوه. فالسايكو بيجي وبايك بيتراسل معاه وبيعرفه في ان ساون هيوصل، فهيتلعبوا معاه بقى وبيمشي. وهو بيجوا معاه اداء ومش بيلاقي خالص، بس بيكون هو واقف وراه ومش عارف هو فعلا اللي بيكلمه ولا لا. وبيشوفه لاول مره وبيكون هو بايك اللي ضده، واللي حافظ رقمه اما رن عليه واتراسل معاه لما حصل حريق، وقرر ان يتعاون معاه وهيديه مهمه وبلاش يتراجع فيها. وبيكون هو اللي كان بيحركه حرفيا وبيضربه علشان هو كذب كده. فساون بيوصل وكانغ بيروح يعرفه في انه وصل له مكالمه، وده بيخوف بارك جدا واخد الورقه وشاف هو جاله ايه. واللي راح الراجل ابوه شافه بيتكلم مع السايكو اللي راح له، وشايف انه مش طايقه خالص عشان هو مش عايزه اساسا بعد ما شاف انه مطلوب في الاخبار. وده بعد ما عرف ان هو السايكو وان ساون ملوش اي ذنب عشان جده وابوه هما اللي حاولوا يقتلوه. فهو ملوش ذنب بس بيتعصب علشان هو اخد هويته وعاش بيها سنين كتيره، وناوي ينتقم من ساون علشان هو السبب في كل ده وضربه. فبارك بيكون عارف ان السايكو هو ساون الحقيقي، وبكده هما التلاتة عندهم مشكلة. وبيجي يضربه تاني السايكو بيصده وبيروح يضرب فيه بشكل كبير علشان هو حاليا ما عادش محتاج ليه، وبيروح بيحاول يتخلص منه وبيموته في المياه زي ما كان بيحاول يموتوه. بس بيلاقي انه السكرتير خاص بساون وبيكون مش طايقه وناوي ينتقم من اي شخص قريب من ساون، وبيروح يضرب فيه اكتر وبيحاول يموت فيه. وده ساون راح هناك اكتر وشايف انه بيبتزه وبيخليه يروح للمكان اللي هم فيه ده، واللي بالفعل بيوصل له. وبيتخيل نفسه زمان وقت ما شاف الطفل ده لاول مره، وبيفتكر كلامه ان يلعب معاه بقى، وبيخاف على جو. وبيشوف القارب ده وبيروح يجرب على طول، وبيفكر في انها في نفس الشنطه دي، بس بيلاقي انه بارك هو اللي موجود وبيحاول يفوقه. وبالفعل بيفوق وعاوز يعرف جو فين وعمل فيها ايه، فبيعرفها عن مكانها وانها مع السايكو في العربيه. وبيفضل يستفز فيه وناوي يقرب منه، وده علشان يدوس عليه. وهي هنا بتفوق وبتشوف اللي هي فيه ده ومش عايزه تكون معاه، وبتروح تمسكه وبتخليه يخبط بالعربيه، وبتطلع تجري وبتطمن عليها بس بيرجع عليهم وهو بينقذها. ومن هنا بيغمى عليه وعشان كده بيروح يمسكه وعاوز يعرف هو عايز ايه بالظبط، وناوي يرجع عليه كل حاجه علشان هو ما كانش عايز كل ده خالص. فبيعرفه في ان عايز هيجو تكون زوجته، وبيخليه متضايق وبيحاول في انه يقتله بالسكينه ده. بس بارك بيدافع عنه والسكينه بتيجي فيه هو والكل بيتصدم، والسايكو بيروح يضحك عليهم وشايف ان ده مؤثر فعلا وبيروح يهرب. فبارك بيعرفه في انه كان بيتمنى يكون جنبه عشان كان مفكر في ان ساون الحقيقي، وده علشان ساون قتل اخوه كان متابعه على طول وقت الاتصال اللي بيعمله، وان هو اللي حاول يتخلص من هيجو علشان شاف انه بيهتم بيها وكان عاوز يخليه يحس ازاي يفقد شخص هو بيحبه كده. وبيفهموا اللي حصل وانه مش ساون وكان عاوز ينتقم من ساون الحقيقي، وبيكون بيموت حرفيا بسبب الضربه اللي خدها وبيغمى عليه. فالشرطه بتيجي والاسعاف، وبيفتكر اول مره قابله واتعرف عليه وانه كان معاه في كل مكان بيروح فيه ووقت معينه عشان يكون هو الشخص القريب منه. بس جو بتروح تطمن عليه وبيعرفها فانه عرفه كل حاجه حتى وقت اختطافها هو اللي خلاه يساعده. وبيحس بالذنب علشان هو كان بيخونه وهو مش عارف، والحاف انه ما كانش عاوز العيشه دي وكان عاوز يفضل هنا ويصطاد، وده بيخلاه تهون عليه. بس هو بيكون بيبكي جدا. فبنروح للسايكو اللي بياخد العلاج ده لعينه، وبيكون بيتألم وبيضحك على اللي حصل، وبيكون فعلا مختل عقليا. وبيفتكر وقت ما قابل امه جين وبيعرفها في ان الذكرى وفاة جده قربت، وكان فاكر كل حاجه لما شافه وعرف حقيقته وان الراجل اللي حاول يتخلص منه في المياه، وكان بيتمنى في ان هو اللي يقتله بنفسه. وهي بتبص له وبتبكي انها خلفت شخص زيه كده.
وبتبكي ومش عارف هي بتبكي ليه، فبتعرفه في انها اتخدعت علشان كانت مفكره في انه مات، وبتخليه يبكي وبيكون شايف ان الكل كان بيتمنى موته ويتخلصوا منه من تاني، فبتبكي وبتعرفه في انها تحميه علشان هي امه ومش عايزه تخسره تاني. واما مساعده بيجي يضربه وبتاخد هي الضربه بداله وبيحاولوا يتخلصوا منه، بس بينجح في الهروب بالفعل وبيشوفوا ان امه مغمى عليها اصلا. فجين بتكون مستنيه في انها تلاقي ابنها وشايفه في انه مش مهتم بيه علشان بيخلي حياتهم سودة وعاوزها تفوق علشان هو بقى قاتل، وبيخليها تضحك كتير وبتعرفه في ان حياته ما كانتش كويسه خالص وما عرفتش تعيش في سلام، وان ابنها ده هو الوحش اللي خلفوه مش اكتر، ولازم تعرف ده كويس، وشايفه في انه شبهه جدا، بس في الحقيقه ما فيش حد فيهم بيشبه بيك الكبير، وان الشخص اللي بيشبهه هو حد تاني خالص. وبيروح يفتكر كلام ان اكتر واحد شبهه هو ساون اكتر واحسن منه بكتير، وان ما كانش عايزه هو كمان اصلا، وبتخليه متضايق وبيبكي على حياته الوحشه دي. فيوري بتقول الاخبار عن اللي حصل لساون، وزمايله بيعرفوا في ان بارك هو السبب في كل ده، وانه كان متحالف مع السايكو ومش مصدقين. فبايك وجين شايفين اللي حصل وانهم لسه مش لاقيين السايكو، وبيرن على ساون اللي مش بيرد، وهو شايف كل الرنات دي، والمحقق بيعرفه في ان بارك كان بيتابعه وبيتابع السايكو ده، وشايفين في ان بارك هو اللي يقدر يوصلهم للسايكو، وحاليا هو اصابته كويسه ولسه عايش. فبيروح يشوفه ومش عارف هو عمل كده ليه، واكيد هو حاسس باحساس وحش بعد ما سايكو خدعه، وان اللي عمله محاولة قتل، وبيكون عاوز يساعده علشان يوصل للقاتل، ومش مصدقه في انه اتخلى عن اسم بيكو السلطة علشان يوصل للي عايزه. فساون بيعرفه في انه يعمل ده، وعشان كده هو ساعده وعاوزه يتعاون مع الشرطة عشان يوصلوا ليه، وبيكون شايف انه ما كانش بيشك في اي حاجة، ودي حاجة ما كانتش بتحصل لاي حد، وبيقرب عليه وبيعرفه ان كل حاجة عدت، بس هو لازم دلوقتي يثق فيه عشان يوصل للسايكو. فالشرطة بتشوف الجثث دي اللي ترجع للاطفال اللي ماتوا، فسانغو بيكون مع يوري وبتحاول تشوف الحقيقة معاه وبتحلل كل حاجة، بس بيعرفها في ان في حاجات تانية هتظهر، وشايف في ان ساون مسكين عشان بيستحمل كل المشاكل دي لوحده، وعاوز يهتم بيه بما انه ساكت على طول، وعاوز يكون صاحبه يرن عليه، وبالفعل ده بيحصل، وبتحب ده جدا وبيكلمه يخليه يروح له على طول. فسانغو بيكون حزين، بس يوري بتقرر تساعده وهي اللي تسوق بما انه حزين كده. فالمحقق بيعرفه في انهم مش عارفين يحددوا تاريخ الوفاة، بس لقوا متعلقات، وبيعرفوا في ان الحاجة دي ليه، وبيعرفهم عن متعلقات الاشخاص اللي كانت معاه، وبيكون حزين ان الاطفال دي كلها ماتت على ايد شخص مجنون كده، وبيروح يركز فيهم وهو حزين، ويوري بتشوف ده فبيروح يشكرها في انها كانت معاه في كل حاجة وبتواسيه. فهنا بتعرف ان ساون هو السايكو، وبتفتكر زمان وقت ما شافته، وقتها حصل حادث والكل كان متفاجئ بيه، بس اكيد كيم شافت ساون الحقيقي، واللي هنا بتيجي وبتكون لينا مش طايقاها اصلا، وبتيجي تزعق فيها على طول عشان اللي عملته، بس جو بتتكلم معاها وبتعرفها انها كانت بتسمع كلامها كحب، بس شافت في انها خدعتها واستغلت الحب ده، وما عادتش هتسمع كلامها خالص ولازم تفوق بقى، وبتخليها تمشي وهي مصدومه، واينا بتكون جنبها وبتعرفها في انها حاليا عارفه مين بعد تقرير الحمض النووي. فساون بيوصل وبيلاقي فنان محضره ليه جو رومانسي، وبتروح تديله عقود زواجهم الجديد، وان مفيش طلاق ولا هو يطلبه، وهيعلنوا جوازهم، وبتعرفه في ان هو اللي بعد تقرير الحمض النووي ده وقت ما كانش عايزها وعايز يجيب بدلها، وانها ما كانتش بديله وكانت زوجته الحقيقيه، وعايزاه يتجوزها لما كل ده يخلص، بس بيرفض، وبيعرفها في انه يخطبها لما يخلصوا، وبيبوسوا بعض هما الاتنين، وبيعترف بحبه ليها وبيقضوا اليوم سوا. فالمحقق بيعرف بارك بالقضيه دي، وبيلاقي في ان اخوه موجود وكان بيدور عليه، وبيفتكر كل حاجه وبيبكي جدا. فساون بيروح له وبيعرفه في انه يعيش بعد ما يتخلص من كل ده، وعاوزه يعمل كده ويعيش حياته وبلاش يفكر في الماضي، بس بارك بيكون مصر انهم يمسكوا السايكو الاول. فالشرطه بتحدد موقع فيهم، في حين ان هونغي بيتكلم مع اينا، وهجو بتساله سبب اخفاء الحادث اللي حصل، واللي بيفتكر وقت ما هدد بيك الكبير عشان هو قتل ابنه، وبيك بيهدده في ان محدش يقف جنبه بالمال اللي بيصرفه، واينا عايزه تعرف كل حاجه. فبايك وجين بيصلوا لبيك الجد، بس لا تونغ بيوصلوا، وبتعرف ساون وبيروح حفل التأبين، والمحقق بيحدد موقع السايكو. فونغ بيهدد بايك علشان يعرف مكان السايكو ابنه، وفجأة بيحصل انفجار وبيعرفوا ان هو، فبيمشي وجين بتشوفه الكل بيكون بيهرب من الحريق، وساون بيعرف بيه وبيروح يدور على جو وخايف، وفجأة بيجيله فم السايكو بيهددوا بيها علشان هو معاها وعاوز يقابله هو علشان يعملها الذنب، وبيقول في ان اخد كل حاجة منه فلازم يخليه يعاني زي ما كان بيعمل، وبيفتكر وقت ما كان بيغرق وهو بيموت وما ساعدوش، وعاوز يحس بكل ده في شخص بيحبه. وساون بيروح جري وبيكون هيجي بتمنعه علشان هي عايزة تحميه، وبتعترف بحبها الكبير ليه كتير، وبتسوق بسرعة عشان تتخلص منه،
وبتعمل ده وسؤال بيتصدم وبيترعب جدا. فالشرطة بتيجي وبيكونوا مش لاقيين أي شخص وهم بيدوروا في المكان ومش لاقيينها. فسؤال بيوصل المؤتمر والكل بيصوروا، بس بيقول في إنه خبى حاجة عنهم علشان هو مش ابن بيك ولا حفيد بيك الكبير، رغم إن اسمه ساون، بس ده مزيف علشان هو عنده زوجة واتخطفت قبل يومين ومش لاقيينها، وبيتكلم بصفة زوج وعاوزهم يساعدوه وبينشر صورتها وهويتها، والكل بيتصدم من اللي بيقوله ده وبيكون بيبكي وبيفتكر كل ذكرياتهم سوا وإنها عاوزة تعيش طبيعي معاك أزواج، وكان عاوز يخليها سعادة على طول، ولو كان عارف ان ده يحصل كان يعمل كل حاجة وبيبكي، والكل بيبكي معاه وعاوزهم يساعدوه عشان ترجع سليمة، وبيفضل يبكي ومركز فيها وبيفتكر انه قال لها انه اتولد وبقى كده عشان يقابلها وبيحبها وتكون معاه فعلا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.